السلام عليكم شباب، وفرنا لكم هاي الوصلة. هاي الوصلة تشتغل سيارات شوفرليت بأنواعه، مثل ما جاي تشوفوها أصلية، وصلة أصلية. هاي شنو الموضوع؟ هاي نخليها حلقة وصل بين المجموعة مالت البنيد على مود نخلص من موضوع ال auto stop. أكثر الإخوان مرات ضايق من موضوع ال auto stop، إذا توقف، راح يشتغل، إذا توقف وضغط على دواسة ال brake راح تطفى السيارة، بنخليها على ال D. فهذه تفيدكم بهيك موضوع، نخليها حلقة وصل وبدون ما تشتغل، بدون ما يشتغل علامة check. بعضهم يرفع حساس راس باتري أو الفيشة مالت البنيد، لسان مال البنيد، فيشتغل عنده علامة check. هاي ما راح تخليك بعد، يشتغل عندك check. هاي من تشتغل هذه الوصلة تشتغل السيارات الكوينكس، من 2019 إلى 2021، ماليبو من 2019 إلى 2021، الكروز من 2019 إلى 2021. كذلك تشتغل كادليك والبيوك من 2018 إلى 2021. تحياتي، ورشة مهدي، ناصرية، حي الشهداء، مجاور جامع المحسن، الفحص البرمجة وصيانة كافة أنواع السيارات الحديثة، كهربائي، سيارات.